كاين واحد ال genre هكا تاع البنات اللي ما لازمش تصاحبيهم، ما لازمش تكوني معاهم، ما تقوليش بلي صاحبتي خلاص. هي par exemple تجي تسلف عليك حاجة تكون عزيزه عليك وانتي ما تقدريش ترديها parce que تحشمي، ومن بعد كي تبقاي تقولي لها وين هي، تقول لك c'est bon تكسرت، ولا غير طاحت لي، راحت ما لقيتهاش، ما على باليش. marquez عندك. ال deuxième هي اللي تجي تسلف من عندك دراهم وانتي اكيد حشمانه، لكان تقولي لها رجعي لي دراهمي، وتبقى تصمت عليك. كي تقولي لها رجعي لي، تقول لك واش بيك، على حناكلك، راني على بالي بروحي، يعني على بالي اني حنرجعهم لك، واش بيك مخلوعه. وال troisième اللي surtout البنات تاع ال lycée.